السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى هذا الفيديو يلقاكم في احسن الاحوال. اليوم ان شاء الله غادي نتغداو في ولاد عزوز، وغادي ندير لكم واحد الفيديو في ولاد عزوز بلاصه الشوا. هذه هي ولاد عزوز، هذه هي البلاصه فين كيشويو. الصراحه فيها الشوا زوين، اللي بغى الكوطليط، اللي بغى الكفته مشويه، اللي بغى الطواجن، كل شيء تبارك الله كاين. وانا غنتصور معكم اشنو غادي نشد. ولاد عزوز شدينا اللحم ديال الغلمي، هاي صابو فرصة. ولاد عزوز راه معروفه بالشوا. هادشي تبارك الله كيشهي هذا الريح، ما طيشه كامل خبز
بالصحة رشيد. وبالمناسبة تلاقينا مع السي الأيوبي الشاعر المحترم. السلام عليكم خويا بخير، خويا مع الصحة لاباس عليك؟ الله يحفظك. الله يحفظك. شفتو خويا عزوز جينا تغدينا ونتمناو هاد الجولة تنال الإعجاب ديال الجميع. مرحبا ضيوف الكرام، انا تلاقيت مع الشي رشيد ولاد عزيز التمام. الشي رشيد اللي هو رياضي كبير، بغينا يلقاه التيشير يدير الخير والخمير، مول العقل والتدبير، هو من الكوك بوكسين، وان شاء الله يفوز بالحين. غادي على الوالدين، الوالده والمحنين، اولياء الله الصالحين. الشي رشيد راه فاز باوروبا وعندنا ليه المحبه، ما تقول ما شو طبه، يجي سالم القبه، هادي موتعة الدوام، يفوز بالتمام، يضرب ويزيد القدام، بلا ما يلقاو تخمام، جميع دول العالم، هو فاز بالطاليان، بالدالي بالبرهان، دعونا يا اخوان، ما عمرو ما يكون فقعان، ولد الحاج حمادي، خويا ولد بلادي، جاب الجائزة لبلادي، ديما يبقى مسيادي، ودروسو فيه النية، فيه الخير والكونية، جاب البطولة في بختية، الله يحفظو زين سمية، هو فاز بالبطولة، البيبان قدامه محلولة، الكلمة تكون مقبولة، وحاكم في البولة، درويش بالتحقيق، يحافظو في الطريق، ما عمرو ما يشوف الضيق، يحيد الشوف من الطريق، راضي عليه الواليد، ديما يجيب البطولة من جديد، راضي على الوالدة والواليد، واحد ما يسمعو التهديد، يكرم من بعيد، إيوا الكوك بوكسين، هو راه في السبور، يبقى مقاد معبور، ما عمرو ما يكون مقهور، الكوك بوكسين راه مسهور. موجود ديما يبقى ينور، إيوا جنب لا دروما، العائلة ما تكون مظلومة، الدار ما تكون مهدومة، الماكلة ما تكون مسمومة، الخيرات ما تكون متمومة، الإخوان اللي في تمارة وما فيهم التمارة، سام بودا وحرارة، مع عمرو سكارة، دا معاهم كبير وشوير، الإخوان اللي في المينيتير، وين يلقاهم التيسير، يديروا الخير والخمير، سي راشد قاطع البحر، والفرن ما يتقهر، إيوا سي راشد راه من الكبار. ان شاء الله المغاربه ما يخيبوا، تشمي ما مساوي يجيبوا، يضربوا ويصيبوا، ان شاء الله احسن اصابه، كلمه دار لاعب كهربا، معقول ماشي بالكذابه، غدا المغاربه يحاربوا الصابه، يلا المنتخب وفرحوا الحباب، السعوديه فكت الباب، وما تشوفوا عذاب، نفرقوا لكم بلا حساب، يلا غدا المغاربه ما يحيروا، يعطوا الكرواتيون زوج زيرو، يشربوا من الشم كريرو، ما عندهم ما يديروا، يلا السي وليد، فرد القريب والبعيد، راجع لك الوالده والواليد، وغدا الفوز من جديد. تحية للمشاهدين الكرام التحية لجلالة الملك، تحية للمشاهدين الكرام، ودي موتعة الدوام، تحققنا الأحلام، ملكنا الهمام، ملكنا الهمام، 23 سنة خدام دي موتعة الدوام، وعطانا علاقة تاريخية مع الدول الإفريقية بالتمام، ملك الفقراء والأيتام، سمعنا ما خسرنا كلام، وعايشين مع القاية بلا تخمام، وجيتونا يا دول العالم، المغرب بالزهار زاد قدام، غدا المغرب يفتح التمام، وإن شاء الله في كرة القدم، سيدنا الله يحفظه طول عمره، ملكنا الهمام، دعم الأسرة العلوية، دار مالكنا يا ربي تحفظ مالكنا محمد السادس والعائلة الملكية، وديما مهلين فينا بالنية، عطاونا أدوات كتب مدرسية، عطاونا دقيق ومواد غذائية، مهلين في المعاقين والإعاقة الذهنية، واستفدنا من التنمية البشرية، وفيها الخير والكيمياء، والخيرات فيها على كل ثنية، يا ربي فضوي العهد مولاي الحسن زين سمية، والأميرة لالة خديجة من عدلة راه محضية، والصحراء ديما تبقى مغربية، وبلادنا بيك يا سيدي راها نقية. الله يحفظك وطول عمرك يا مالكنا زين سمية، عاش الملك محمد السادس، ملك الدرويش، يعيش ربي الريش، رزقنا ما يمشيش، الله يحفظ مالكنا، ديما مرخمو ذات خميمة، محمد السادس هو الكريمة، حفظه وينجيه ويبعد بلا عليه، مالكنا درويش ماشي قبيح، وبغينا يبقى صحيح، ولا طب ولا فتيح، مغربنا ما يدخلوا ريح، عاش الملك.